السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما عودتكم اشاك فوا نحكي لكم على لي بارفان. غادي دغنيغمون بالك ان شاء الله غادي نتقاسم معكم كل خطره ندير لكم ريفيو على ان بارفان، نحكي لكم عليه بالديتاي، لي كاركتيرستيك تاعه، كيريح، اسكو يشد، وقتاش نستعملوه، الوقت اسكو الربيع اسكو الخريف اسكو، وكيفاه يشد فيك بلوس لو بارفان، لا ميثود اللي تتبعيها. دونك بلا ما نطول عليكم نبدو بسم الله. اليوم لا ميزون جيفونشي، لو بارفان اللي دار ضجه بكثره في ديرنييرمون، سي لو بارفان انتردي، لانتردي دو جيفونشي. انا عندي لا فيرسيون الاولى، لوت بارفان. كاين لوت بارفان انتونس، هذاك لو جاي نوار خرج ابري، موراه خرج لو روج. دونك نبارطاجي معاكم لي نوت تاع لو بارفان اللي راه عندي اليوم، ولا ديفيرونس انتر لي 3 بارفان ورايي فيهم بصراحه. دونك بلا ما نطول عليكم، ميرسي بور لي خلاو لي دي ميساج بور لو لا ديرنيير فيديو اللي قسمت معاكم مي بارفان فافوري بور لو مومون. كاين دي في اللي يحيروني دي فوا دي كومونتير، كل وحده تخلي ان كومونتير يبين هي شكون. كاين اللي يخلو دي كومونتير تعكس والله، لا دي فوا تحشمي باش تقري لو كومونتير. وحده قالت لي حرمتوا علينا، الله يحرم عليكم، حرمتوا علينا لي بارفان، الله يحرمت. ماشي انا، وين قالت لي وين نذكر في الصوره؟ كل صوره؟ ماشي انا اللي حرمت عليك لي بارفان، سي يقول لك اللي تعطرت وخرجت فهي زانيه. دونك ما نتحملش لا ريسبونسابيلتي تاع وحده دير بارفان، هاد لي بارفان اللي راني نعتهم لكم ونوريهم لكم ديرهم برا. دونك اللي تبغي تعطر في دارها، واللي دارتها برا هي مسؤوله على. انا ما نحلل ليك ما نحرم عليك، انا كيفي كيفك. دونك وكاين اللي خلاو لي دي كومونتير بوزيتيف، وكاين البنات اللي وليت نعرفهم في لي كومونتير بوحده بوحده نوجه لهم تحيه. كاين مام اللي وليت ان كونتاكت معاهم في الفيسبوك ولا دي زامي بروش. كيما قلت لكم هاد لاشين كاين بليزيور، هي العائله الزوجه تاعي. دونك لو بوت تاعي اشاك فوا نبارطاجي معكم حاجه ولا نحكي مع البنات. دونك هذه هي الاسره الثانيه تاعي. بلا ما نطول عليكم البنات، نبدو ان شاء الله بسم الله في لانتردي دو جيفونشي. كاين لي بارفان البنات اللي ما نديرهمش في الشتاء، اللي نديرهم في الشتاء ما نشموهمش. كاين لي بارفان اللي نديرهم في ليتي ما نشموهمش، على حسب لو كور، على حسب لا ترانسبيراسيون. دونك انا اتيليزيته لا بروميير فوا اللي نستعمله، شميت فيه لودور تاع، كنت موالفه بلي بارفان تاع ايف روشي. كان عندي لو نيرولي دو ايف روشي. جو سي با اسكو سي ان دوب، بصح جاتني بريسك لا ميم اودور. مي نديروه نشمو ديك لودور تاع لا فلور دورانجي. اللي العاشقات تاع لا فلور دورانجي غادي يعجبكم هاد لو بارفان، اللي ما جو بونس بكثره راكم شامينه ولا بد داير شميتوه افون. دونك انا اتيليزيته، مي لا توني تاعه البنات يشد في الشتاء، يشد في الصيف، يشد في الربيع. كنت نديره كاع العام. انا جامي اتيليزيت ان بارفان اللي وصلته ل 30 مليلتر، بقات لي منه في ان ولا ان اي دمي. توجور بيسكو عندي بلوزيور بارفان ما نكونسوميهمش فاسيلمون، يبقوا لي بارفان عندي يشدوا لي 4 ans تاع 4 ans 5 ans. دونك كيما قلت لكم البنات، الا تيوتيليزوه اون بيريود وتعادت الدور رايكم فيه. انا لا بروميير فوا اللي اتيليزيته ما بانليش حاجه كبيره، مي ابري بلوزيور يوتيليزاسيون سي ان بارفان اللي وين تفوتي يليس ان سياج. لا مشيتي كاش حرصو شموه فيك ما تفوتيش انابيرسو، لا مشيتي كاش عارضه شموه فيك دونك ما تفوتيش انابيرسو. دونك هذه هي لو بارفان كي داير وكيريح، سي ان فلورال بوازي. لا نوت الاولى اللي غادي تشموها مي تيوتيليزو لو بارفان سي لا نوت تاع الفلور دورانجي. اللي يبغوا العاشقات كيما قلت لكم الفلور دورانجي غادي تعجبكم. ميلونجي افيك لا نوت دو جاسمين. جاسمين ما يبانش فيه بزاف، تشمو الفلور دورانجي بوكو بلوس. لو بارفان مي ترشوه ومي يبقى فيكم بريسك ما يتبدلش
كومبليتمون. دونك يبقى لودور اللي تشموها هي اللي تشد فيكم ابري، وتولي بلوس بوازي. كاين لا نوت دو باتشولي هي تزيد لا فيكساسيون تاع لو بارفان. انا في لي انتردي روج، انتردي نوار، انتردي اوريجينال عجبني، انتردي كلاسيك لود بارفان عجبني، الانتردي لود بارفان. سي بور سا راني عندي دو فلاكون. هذا لو دوزيام فلاكون راني خليته ريزيرف. لا توني تاع لو بارفان il tient très bien. يقعد فلاب ويقعد في لي فيتمون، يقعد دي فوا في لي فيتمون تنعاود نغسلهم كيما لي فولار لي فلابو، كل وحده والبي اش تاع لابو تاعها. j'ai senti l'interdit le noir la différence. جاي زايدين له لا نوت تاع اللامبر تاع العنبر، بالتالي باش تزيد لا فيكساسيون تاعه باش يجي شويه بان لي بلوس. كي نفهمكم البنات بلوس هذا c'est un parfum aérien, c'est un parfum au fur et à mesure de la journée يطلق فيك. الاخر جاي بلوس كيفاه مغموم كيما نقولوا تاع لا بيريود تاع الشتاء تاع l'interdit le rouge. D'ailleurs l'interdit le rouge c'est un floral épicé et boisé. C'est pas un floral boisé, c'est un floral épicé et boisé. تشمو فيه لا نوت تاع لي بارفان à base de oud malgré que la composition تاعه ما فيهاش العود. هذه هي هذاك قادر بلوطار نعاود نسيه ويعجبني ونانجاجي فيه. انا توجور لي بارفان اللي يعجبوني نشري منهم دو. بيور بوازون توجور عندي ريزيرف، لانتردي، غود جيرل. دونك و لو بارفان توجور il marque une période de vie تاعكم. هذا بالك بغيته بلوس دي فوا كيما تكونوا في ديك لا بيريود كيما تبغوا البارفان. لكن كنتي اوروز في ديك لا بيريود لو بارفان توجور يفكرك بلي سوفونير تاع هذيك لا بيريود. لا كنتي تريست في اون بيريود فات عليك ديفيسيل كنتي دير فيها ان بارفان، والله دي فوا يتصرالك تكرهي داك لو بارفان وين تشميه تفكري ديك لا بيريود اللي فتي بها. ما على باليش اسكو كاع لي في كيما هكا كيما انا. هاد لو بارفان في 2018 فان 2018 ديبي 2019 كنت عاده كي كملت عاده بديت ان بوست بديت نخدم. دونك ديك لا بيريود كنت عاده فرحانه. دونك بديت على الخدمه فرحانه بالبوست تاعي. هذه هي دونك سي بور سا على بالك عجبني على جال هاد مي سي ان بارفان اللي يعجب لا ماجوريتي دي في. ماشي كيما ان بارفان بوازي اللي نقول لك روحي شمي بوغ لا بروميير فوا كوكو شانيل غادي تعجبك. نو كاين دي كاتيجوري دو بارفان اللي يعجبوا لا بلوبار دي في. dernièrement j'ai senti un parfum اللي شبه له c'est le libre de Yves Saint Laurent. malgré que ما كاينش كاين une différence كبيره بيناتهم مي لا سونتور الفلور دورانجي فيهم لي دو. الاخر فيه ليبر. دونك كاش نهار ان شاء الله ندير لكم اون فيديو على ليبر دو ايف سان لورون غادي يلحقني ديرنييرمون. وندير معاكم لا بغيتو كاع اون فيديو تاع مي لحقني لا بروميير فوا لي نوتيليزيه malgré que j'ai senti le libre ailleurs mais le libre intense هو اللي راني كوموندياته توجور مع عند مالي مود. دوك يلحقني ديرنييرمون. دونك هذه لا فيديو البنات بلا ما نطول عليكم. pour une meilleure fixation du parfum toujours utilisez sur une peau hydratée. يا ديروا ان ويل ولا ان لي كوربوريل اللي تستعمليه جينيرالمون ماذا بيك يكون نون بارفومي ولا بارفومي بار لو ميم لا ميم سونتور تاع لو بارفان. chaque parfum راه عنده لو لي كوربوريل كيما هذا الانتردي يجي دي فوا لي كوفري تلقوهم بلو طريف تاع الميم même contenance. لكن 80 مليلتر كيما تشروه اون سوم لو كوفري هذه جينيرالمون نحكي لكم في لترونجي اللي يكون عندك لو لي غراتوي. دونك ابليكي لو لي تاعه عاد ديري فوقه لو بارفان بور لا توني. و لابليكاسيون دي بارفان ديروهم في لي زون اللي فيهم البولساسيون تاع لو بو حنا نقولوا له سي العروق يفوتوا منهم. هادوك اللي يكون فيهم اشاك فوا هذيك لا شالور تاع الباساج تاع الدم تدفق الدم تعطيك يبدا يريح او فيور ا ميزور كاع لا جورني.
دونك بلا ما نطول عليكم البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو. ولا عجبكم لو تيب تاع لا فيديو ان شاء الله نكمل معاكم في دوطخ فيديو ان شاء الله. شاك فوا ندير لكم ريفيو على بارفان سبيسيال. والسلام عليكم.